السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة بقى هنشوف طريقة تنظيف السمك وما يكونش فيها زفارة، وهكون متأكدة جدا 100% ان السمك بتاعي نضيف ومفيش اي زفارة. هنشوف كده معايا. انا اول حاجة جبته كده وابتديت ان انا تحت المية ان انا بغسله كويس، وهمسك السكينة كده هبتدي ان انا افتح البطن بتاعته للاخر. شايفين السلسلة كده؟ هبتدي بقى ان انا انضف كده كويس الدم اللي جوه ده، عشان ده سبب برضو ان هو بيعمل زفارة لو انت ما فتحتيش البطن بتاعته للاخر. كده بقى هغسله كويس قوي. طبعا السمك محتاج مية جارية كده على طول، نغسل ونشطف فيه كذا مرة. هنا انا بغسله كويس كده، وهوريكي برضو في جزء كده لازم يتشال في السمكة، عشان برضو بيبقى سبب اساسي في تكوين الزفارة في السمك. كده انا خليتها اهي زي الفل. تمام كده هنغسل فيه مرة واتنين وعشرة، المهم هكون متأكدة من نظافته. كده بقى انا معايا هنا اهو في السمكة دي، هبتدي برضو افتح البطن بتاعها لحد السلسلة كده بالمية كده اهو. هفضل رايحة جاية كده اهو بايديا لحد ما السمكة بتاعتي تبقى فلة كده تحت ايديا. تمام كده هوريكي جزء كده لازم يتشال. الجزء اللي هو بيبقى عند فم السمكة كده هوريهولك، ده بنشده كده بايدينا بيطلع بسهولة. هنا اهو، هو الجزء ده بيكون فيه زفارة لو احنا سيبناه وقلينا السمك بيه كده، ده لازم هيعمل زفارة. فعشان كده احنا بنشيله بنتخلص منه خالص، ومكانه بنشطفه كويس جدا كذا مرة. وطبعا اللي هي البطن، مكان البطن بتاع السمكة بيبقى اسود كده، ببتدي ان انا اخليها زي الفل كده، ما يبقاش فيه اي حاجة في البطن. البطن بتاعتي هتبقى بيضة كده زي الفل. تحت المية كده بايديا هفضل رايحة جاية، والطريقة دي مش هتشوفي اي زفارة خالص في السمك بتاعك. شايفين الجزء الدموي بقى اللي هو تحت الراس ده انا هفضل كده تحت المية بطريقة بسيطة خالص، مش بجهد هبتدي ان انا اشيل الجزء الدموي ده زي ما انتوا شايفين كده بايديا. الاجزاء الدموية ديت اللي هي بتبقى مكان الدم بتاع السمك دي، لما باجي اقليها دي بتعمل زفارة. هتشوفوها دلوقتي اهو بقى زي الفل معايا. هغسله غسلة حلوة وخلاص. لو عايزة بقى تعمليه بالفرشة بتاعة السمك دي مخصصة للسمك كده اهو، هبتدي بقى ان انا ادعك بيها كده. بس احنا على ايام ما كانش فيه فرش فانا بوريكي كده بوريكي كده. تمام كده هبتدي بقى اجيب التتبيلة بتاعتي اللي هتشيل الزفارة وتقضي عليها تماما. هجيب معايا شوية ملح وشوية دقيق او طحين، ومعايا شوية خل صغيرين، وهبتدي بقى افرك السمكة كده خالص كلها كده، جسم السمكة كله كله كده رايح جاي كده. هدعك في جسمها كده من جوه ومن بره، ما تخليش فيه جزء الا لما تكوني حطيتي من الخلطة دي فيه. الطريقة دي بتشيلي اي حاجة على جلد السمكة او الزفارة، مش هتشوفي الكلام ده خالص. كله كده. عايزة تحطيه في شوية مية كده، بس هي مش لازم انت كفاية قوي تسيبيه في المحلول ده كده اهو شوية. احنا كده كده شوية كده 10 دقايق ربع ساعة، وتبتدي تغسليه تحت المية برضو جارية. هتبقى زي الفل معاكي. وجربيها وهتشوفي الطريقة دي مش هيبقى فيه اي زفارة عندك لأي نوع من السمك. بصي كده قلبه بقى زي الفل ابيض. اغسل فيه كده كويس قوي، واغسليه كويس جدا مرة واتنين وتلاتة، تبقي ضامنة حاجتك ان انت حاجتك نضيفة زي الفل. اللي ياكل انت عارفة نفسك وعارفة نظافتك.
بفضل ادعك كده في ظهر السمكة وكله وراسها وبطنها وكله، مخليش فيه حاجة. كله كده اعمل فيه نفس الطريقة، ابتدي اشطف برضو كله. الدقيق يا جماعة برضو بيشيل اي حاجة اذا كانت على الجلد او في البطن من جوه، بصراحة بينضف جدا. وادي شكله بقى النهائي كده، شكله قمر كده. بصوا ابيض من جوه زي القشطة، مفيهوش اي حاجة. كده جاهز ان انتي تعمليه مقلي. عايزة تعمليه مقلي انزلي شوفي اول تعليق مثبت وشوفي الطريقة. لو انتي حابة تعمليه بصلصة في الصينية، ابتدي برضو انزلي شوفي اول تعليق مثبت، هتلاقي فيه الطريقة. واذا عجبك الفيديو اوعي تنسي الاشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلك كل جديد، وعمل لايك للفيديو عشان يوصل لاكبر عدد